وأن يتفضل عليكم بجوده وإحسانه، إنه نعم المولى ونعم النصير. الناس هنا في سجن جماعي، نحن نعيش في ضيق لا يعلمه إلا الله. لا يا إخوة، قطاع غزة سجن جماعي لأهل غزة، والأحوال صعبة، ولا نريد أن نشرح طويلا عن هذا الأمر. الله يعلم أن الناس في هذا القطاع في حاجة إلى رغيف الخبز، وأنا كإمام المسجد الكبير في هذه المنطقة ألمس وأشعر عمليا واقع الناس. والله إن الناس في حاجة إلى كيلو دقيق أو إلى رغيف الخبز بالأحرى. حتى الناس يقولون لنا أن اللي عنده الخبز ما بيجوع. لذلك أتوجه إلى إخواني في فرنسا، الإخوة في فرنسا خاصة وفي جميع أنحاء العالم، أهل الإحسان أهل الإيمان، أن يعجلوا بصدقات الفطر خاصة إلى هذا القطاع. والله إني لأرى فقها أن من أحوج الناس الذي أعرفهم في هذا العالم هو هذا القطاع لصدقة الفطر، فهي إدخال السعة والسرور على المحتاجين. وأرى أن هذا القطاع من أحوج الناس، أهل هذا القطاع من أحوج الناس لصدقات فطر المحسنين. فأناشد إخواني المحسنين في سائر بقاع العالم، وأخص إخواني في جمعية الشيخ ياسين الذين غطوا مساحة شاسعة، ونحن والله معهم والحمد لله. فوالله إن هذه الجمعية مما يميزها أنها جمعية أئمة المساجد في المنطقة، يعني جميع إخواننا أئمة المساجد هم كما ترون الآن. يعني سبحان الله، هذا نصيبها الوافر، وهذا من فضل الله على هذه الجمعية. قامت بتوزيع الدقيق وسلات الخضار ووجبات الطعام، وإني لأتوجه إلى الله العلي القدير أن يكرم إخواننا الذين تبرعوا بذلك. إخواني بارك الله فيكم، إخواني عجلوا بصدقات الفطر حتى نخدم هذا الدين، نخدم هؤلاء الناس الفقراء والضعفاء والمساكين، ونقدم لهم في هذه الأيام الفضيلة في العشر الأواخر من رمضان، نقدم لهم لقمة الخبز، نقدم لهم قطعة الخضار، حتى تطمئن القلوب بذكر علام الغيوب. إخواني المتبرعين، إخواني المحسنين، أن عملية الإرسال المباشر تصل إلى الأسرة مباشرة. بمجرد أن تخبرونا أنكم أرسلتم، بمجرد ما تصل الفلوس تصل إلى يد محتاجيها بإذن الله. وهذا لكم علينا العهد والميثاق إلى الفقير والمسكين في هذا البلد. الإرسال المباشر يصل إلى الأسرة، ولا تحتاج كذلك إلى مصاريف ولا أي تعب إن شاء الله. وإخواننا الذين ساهموا في ذلك أسأل الله العظيم لهم خير المسألة وخير الدعاء. اللهم حقق إيمانهم، اللهم ارفع درجاتهم، اللهم اغفر خطيئاتهم، اللهم ضاعف حسناتهم، اللهم ارحم موتاهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم تولى أمرهم وأحسن خلاصهم. اللهم كما نجيت يونس من بطن الحوت ونجيت محمدا من الغار يا عزيز يا غفار، ونجيت موسى بالتابوت، اللهم نجهم من هذا الوباء يا رب العالمين، ومن سائر الأوبئة والآلام، هم وأزواجهم وأولادهم وذويهم ومحبيهم. اللهم نجهم من الكربات، اللهم كما ينفسون كربات الفقراء والجياع والمساكين في هذا البلد المحاصر الضيق، اللهم نجهم من هذا الفيروس، من هذا الوباء يا رب العالمين. يا رافع السماء بلا عمد، يا واحد يا أحد، يا حي يا قيوم، يا منان، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أكرم إخواننا، وأخص بدعوتي إخواننا في فرنسا في جمعية الشيخ ياسين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. أيها الإخوة، غزة من أهم الأبواب التي تستحق الصدقات والزكوات، فإننا نهيب بالمحسنين من فرنسا وغيرها بالتعاون والدعم للإخوة في ائتلاف الشيخ ياسين وإرسال الصدقات للأسر المحتاجة في فلسطين في غزة. هذا العطاء الذي لا ينقطع، أسأل الله عز وجل أن يجزي كل متصدق بالخير واليمن والبركة. وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.